لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم. إلهنا وربنا عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك. اللهم ارفع ما حل بإخواننا المستضعفين في غزة. اللهم ارفع ما حل بإخواننا المستضعفين في غزة. اللهم فك حصارهم وفرج همهم ونفس كربهم وعاف مبتلاهم واشف مرضاهم واجبر كسيرهم وداو جرحاهم واقبل شهداءهم. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم وانصرهم يوم قل الناصر وأعنهم يوم قل المعين. يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم وعليك باليهود الغاشمين. اللهم ولا ترفع لهم راية واجعلهم لمن خلفهم آية. اللهم وأنزل عليهم بأسك ورجزك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم واجعلها عليهم سنين كسني يوسف. اللهم وفرقهم تفريقا وشردهم تشريدا ومزقهم تمزيقا. اللهم إنا ندرأ بك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. يا قوي يا عزيز يا ذا العرش المجيد يا فعالا لما تريد.